يو السلام عليكم شباب، نتمنى انكم كاملين تكونوا بخير. اليوم رجعنا بفيديو جديد، واليوم غادي نحاول نحل account في تيك توك ايجنسي يكون approved بالوثائق وبكلشي. داكشي غيكون بطريقة سهله، ما غادي تحتاج منك حتى حاجه. okay، فما عليك غير تتبع معايا ونبداو على بركة الله. okay، داير قبل ما نبداو ال VPN كيف ديما، وخدموا بعد AdsPower ولا اي multi browser خدموا به، فهمتوني، باش تحلوا browser اخر وديروا time zone ديال فرنسا وديروا language فرنسا، وكتدخلوا لهذا الموقع هذا ديال getstart.tiktok.com وكتنزلوا شويه، صافي كتبداو ديك الساعة الخدمه. كدير الايميل، عندك Gmail دير Gmail، Outlook، اي حاجة درتيها كتجي مزيانه. كتحط ال password، كدير هادي continue. so داي كندوزو هاد الكابتشا هادي اللي كطلع لينا دابا، دوز الكابتشا، كيوصلنا ال verification في الايميل ديالنا. كندخلو الايميل، كناخدو code، copy paste، كدوز ال verification ديالك. اول حاجة الدراري غادي تختاروا هنا شي حاجة تخدموا عليها. كتجي هنا، كتجي هاد الموقع هذا، كتحط فيه ديك اللعيبة بحال هكا. هنا كيطلعوا لك بزاف ديال الشركات اللي خدامين في هاد ال niche هذا اللي اختارينا اللي هو هذا. okay، كتهبط، كدير شي page 4 ولا page 5، كل ما بعتي كل ما مزيان. okay، كتاخد هذا ال CRN، كتجيبو هاد الموقع، كتحطو هنا، كديرو entrée، كطلع لك société ديالك اللي هي هادي active، خاصها تكون active الدراري ضروري، وفيها كاع المعلومات اللي بغينا. اي حاجة بغيتي، اي حاجة يطلبوها منك في تيك توك غتلقاها هنا. فهذا هو ال plan. غادي ناخد السمية ديال ال société ديالنا، نحطوها هنا. هذا déjà اختارينا بحال okay، website ما عندناش نمره، غادي غديروا اي نمره كتدخل على ال website. كتحيد 33، continue. هنا غادي يطلبوا منكم ال verification، ياك؟ ركزوا معايا هنا الدراري مزيان. هنا كيطلبوا لكم ال verification، هنا ركزوا معايا هنا الشباب، هنا غادي يطلبوا منكم ال verification، وباينه ما غاديش يوصلنا ال verification حنا لهاد النمرة هادي اللي جا عطينا. so شنو غادي ديروا الدراري؟ غطلعوا الفوق وتجيو تبركوا على هاد اللوغو هذا باش يرجعكم اللور، فهمتوني؟ هنا غادي يرجعوكم اللور، وديك الساعة تكملوا معايا الفيديو كيكون. كتبركوا عليها وكتبركوا على هذا، صافي كتكملوا الخدمة ديالكم، كتدخلوا ال business center ديالكم دابا. so الدراري هنا فاش كتدخلوا كديروا اجنسي، كتحطوا السمية ديال ال société اللي هي هادي، ياك؟ هاد صافي سالينا منه. كتحط النمرة ديالك اللي déjà خدمنا بها اللي هي هادي، ياك؟ هادشي كامل كتخليه كيف ما هو، كدوز كدير continue. هنا كيقول لكم واش ديروا هاد ال verification، حنا ما مسالينش لهادشي، ما بغيناش هادشي، ما عندنا ما نديرو به دابا. شنو غديروا؟ skip all، كتجي direct لهنا verification. اول حاجة غادي نتيليشارجيو هذا، حيت هذا هو اللي غادي نعطيهم. كدير download. شوف الا ما عطاوكمش الدراري l'accès باش انكم تخدموا، يعني كتعدلوا فيه، حيت بعض المرات كتدخل اللي ما كيعطيكش l'accès لانك كتعدل فيه بحال ما هكا، فهمتيني؟ ما كيكونش هذيك الحق انك تبدل فيه حتى حاجة. شنو غدير؟ غتمسح هادي، ياك؟ وغتعاود ترجع تدخل، صافي مزيان. okay دابا مزيان، حنا business right، عندي فيديو، حنا business French، السمية ديالنا industry، دير بحال دير order. هنا option website، غدير website ديال هادي ساهل جدا، دير هكا copier coller، دير website. كنظن هو هذا ال website، هو هذا ال website ديالهم. كتهز website كتجيبو لهنا، سيران كدير بحال هكا، كتابلودي داك PDF اللي déjà تيليشارجينا حنا. فاش كتابلودي هذا كيطلبوا منك هنا ال SIREN، فين غادي تجيبو عاوتاني ال SIREN؟ كتجيبو من هاد البلاصة، ها هو. okay كدير هنا paste، صافي كدير submit. المهم دابا الدراري، so دابا الدراري فاش كدير داكشي كامل كتخرج، كدير submit، كتخرج هنا، كتسنى ابروفا لك، كنديرو refresh، تشوفوا الايميل ديالنا. ها هو بدا يت approuva دغيا، غادي ت approuva ليكم الدراري. صافي، الا درتو هادشي كامل اللي درت، هادشي اصلا راه ساهل، فهادشي غيت approuva ليك دغيا. Account دير create new، كدير فرنسا، هنا كدير السمية ديال ال company اللي هي هادي، كدوز صافي، حيد دير والو، فهمتيني. Website عندك déjà انت website راه هو هذا. ما عندكش website ماشي مشكل. لا وقيلا انا ضروري ضروري تحط website. الا ما كانش website ديالك كديروا ال social media ديالهم، فهمتيني، كتقلب على ال social media ديالهم. هنا كت uploader نفس ال plan، نفس ال série، نفس ال PDF اللي déjà téléchargينا حنا، اللي هو هذا. فين هو PDF اللي déjà téléchargينا؟ هو هذا. Okay، كدير submit، كتحط ليهم هنا اللي هو هذا ال série نيت. شنو هذا؟ اللي هو هذا ال série. Post، كت uploader نفس ال plan. Submit، next. So كتختار اي service هنايا، account name، كديرو هذا، كديرو السمية، time zone كدير باري، ما عطاكش باري كدير FR French، ما عطاكش شنو كدير؟ كتهبط. الا ما عطاكش باري وما عطاكش هادشي كامل، كتهبط كدير or time. هنا في ال TVA، شوفوا الدراري، هنا في ال TVA خاصكم تردوا البال قبل ما تختاروا société ديالكم، فهمتوني. قبل ما تختاروا société ديالكم ديما ردوا البال لل TVA، كيكون في هاد العلامه هادي، فهمتيني، كيكون في هاد X هادي. الا لقيتو شي société فيها X، يعني لا TVA فيها X، بعدوا منها. خاصكم تختاروا هادي، فهمتيني، اختاروا تكون فيها مقبوله، فهمتيني. كتجي كتاخدها كتحطها هنا، صافي وكدوز. Okay، يعني ضروري ضروري هاد ال plan هذا خاصكم تردوا ليه البال، حيت الا جاب الله ما درتوش، واخا تاخدوا هذا غادي تدوز لكم، فهمتيني. ضروري خاصكم ديروا هادي، فهمتيني. Okay، دابا مزيان، نكملوا الخدمه ديالنا. هنا register، غادي ديروا هذا ال SIREN هذا اللي حنا ديما خدامين به، فهمتوني. Okay، هنا تخليو فرنسا، هنا ديروا هادي، هنا ديروا l'adresse اللي هي هادي. Okay، كديروا بحال هكا، كتاخدو ال time، كتاخدو code postal، تحطو هنا، كتاخد السمية. Okay، so هنا الدراري كتاخدو الايميل ديالكم اللي هو هذا، كتحطو هنا، كديروا النمره، صافي. من ناحيه النمره ما ماشي ضروري، يعني دير غير هاد النمره هادي، صافي. داك ال plan ديال ال verification راه دزتي منه. كدير next، صافي، كدير submit، صافي. ال account ديالك في in review، كتسنى واحد 24 ساعه تقريبا، واحد 24 ساعه، المهم على حساب هما، وصافي راه كيت activa لك. دابا ندوزو لل finance. هنا ثاني غتحط لهم TVA number، وكيف ما قلت لكم الدراري خاصو يكون valid، right؟ So كتجي كتحطو هنا company register number، كدير هذا اللي هو ال SIREN. هنا business address، عاوتاني كتعاود نفس المراحل، كدير هادي، Street address، كتجي هنا كدير copy، كتهز هادي كتحطها هنا، كتحيد هذا. الا كانت شي espace ولا شي حاجه حيدوها الدراري. هنا دابا الدراري نتوما وزهركم، فهمتيني، نتوما وزهركم. المهم ديروا نتوما automatic payment. علاش؟ حيت دابا الا دخلتي، الى عندك Wise ولا الا عندك Payoneer UK ولا USA ولا فرنسا، فهمتيني، كتعطيهم ال IBAN ديالك، انت وزهر، كيقدر يجيب لك account result، وال account راه approuva، غيت activa لك، غيت activa لك، صافي. الدراري دابا ال account ديالك راه in review، وفاش غادي في in review، يعني ت activa ولا ت approuva لك، غدير link payment method. هنا شنو غادي ديروا؟ الى من الاحسن انك الى عندك VCC UK ولا VCC سميتو VCC UK ولا VCC United States ولا استراليا ولا فرنسا، كت linki هنا، انت وزهرك، كيقدر يجيب فيك account result ولا لا، انت وزهرك. So هذا هو الفيديو الدراري، نتمنى ان هذا الشيء يكون هو هذاك. So شكرا لكم بزاف، تهلاو.